كتاب جاءنا في دفتيه من الإعجاز ما امتدت قرون. كتاب الله لا تحريف فيه فلا يطغى على العقل الجنون. السلام عليكم. هل صلى علي رضي الله عنه إماما بالناس في مرض رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ نحن نعلم أن البخاري أخرج الحديث المعروف عند جميع المسلمين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في مرضه: مروا أبا بكر فليصلي بالناس. فلماذا لم يقل النبي صلى الله عليه وسلم: مروا عليا فليصلي بالناس؟ وكيف أصبح عليا مأموما وهو إمام على أبي بكر كما أنتم تزعمون أيها الشيعة؟ ولماذا لم يوجد نص ولو ضعيف في كتب الشيعة فيه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال في مرضه: مروا عليا فليصلي بالناس؟ إلى عقلاء الشيعة. ها